نفسي أفضفض، أتكلم، أحس أني مليان كلام، لكن صدق بلاش أتكلم عشان الدراما الماضية لا تصير كثير. هذه تجربة العلاج بالكتابة لمدة أسبوع. جاهزين نبدأ التجربة؟ بسم الله. وطبعا كالعادة البداية حماسية، أبغى أجرب كل أنواع الكتابة، أبغى أجرب أكتب على ورق أو على لابتوب أو حتى بالجوال. راح أجرب أكتب في أول الصباح أو قبل لا أنام، وبعطيك ملخص التجربة في آخر هذه الحلقة بإذن الله تعالى. وكذلك حيكون معانا تحدي حتى تجرب معايا التدوين اليومي لمدة أسبوع. اسمح لي الآن أكتب وارجع لك مرة ثانية. ودائما في مسافة بين شخصيتك الحالية وشخصيتك المستقبلية اللي تتمناها، اللي تبغى توصل لها. كل ما قللت هذه المسافة كل ما كنت شخص أفضل. كيف؟ بهذه العادات البسيطة كل يوم. بدأت أكتب ببرنامج ديوان اللي يرتب لك الكلام اللي تكتبه بالتاريخ، وطبعا في برامج كثير غيره سواء على اللابتوب أو على الجوال. وللأمانة فعلا ما عرفت من وين أبدأ، مع أني جربت قبل كذا، لكن الآن في التجربة الجديدة ما عرفت من فين أبدأ. أحس الموضوع غريب علي شوية. الشيء اللي حطيته قدامي إنه خلاص حكتب بدون ما أمسح، كل شيء يطلع زي ما هو، ما حد راح يقرأ كلام إلا أنا. الآن أفرغ مخي وانتهينا. رجعت من الدوام، روقت شويتين، وبكتب الآن 3 أشياء أسعدتني خلال اليوم، وخليني أشاركها معك. صراحة الشيء الأول إنه فطرت من خبزة جدتي آمنة الله يعطيها العافية. أما الشيء الثاني رحت الدوام، وتخيل إني لقيت موقف مظلل، شكرا. أما الشيء الثالث إنه طلعت ولعبت كورة كذا شويتين، يعني انقطع وارجع، لكن اليوم زبطت الحمد لله. يا مرحبا. اليوم الثالث، الساعة الآن تقريبا 12 الليل. فعلا تأخرت، لكن قبل لا أنام بكتب، وهذه المرة على الجوال. اليوم السؤال عن أبرز 3 تحديات أو مشاكل خلال اليوم وكيف عدت. واضح أنه اليوم مليان، ما هو مليان والله مرة، لكن صحيت الصباح أشغل السيارة، البطارية مخلصة، بس الحمد لله أني ساكن جنب محطة يعني، والموضوع انحل في دقائق. رحت الدوام، والموقف يا توقف في ظل يا توقف في شمس، فاليوم كان مكتوب لي نوقف في شمس يعني. إيش هذه المشاكل التافهة. هنا طبعا بختبر شاشة اللقافة حقت الجوال، فإذا أنت ما أنت شايف شيء الآن فأبد هذا هو المطلوب. لكن بما أني جالس على الجوال وبعد ما خلصت كتابة طبعا، فخليني أقلبه بالعرض وأشاركك الشاشة. حياك الله. ناخذ لفة سريعة على تطبيق كينيماستر اللي باختصار يسهل عليك المونتاج بالجوال. الآن بجرب أمنتج جزء من آخر حلقة من 1000 خطوة. تقدر تتحكم بالفيديو من إلى، تكتب النص، تتحكم فيه، تضبط ألوانه، متى يدخل متى يطلع، تضيف فيديو مصغر على الفيديو الأساسي، تضيف مؤثرات صوتية أو تسجل صوتك. وطبعا في مكتبة فيها أغلب الأصوات اللي تحتاجها. خليني أحط تصفيق لضيفنا أبو وليد، والله يستاهل. في حاجة أخيرة بجربها، إنه تقدر تحط مؤثرات بصرية. فلو الضيف مثلا قال لا يا جماعة لا أحد يطلع وجهي، فأبد الحل موجود، نغبش وصلى الله وبارك. كل هذه الخصائص مجانية من كينيماستر، والاشتراك يخليك تصدر الفيديو بدون العلامة المائية الظاهرة. وأكيد تقدر تصدر الفيديو بدون اشتراك، وبتصير العلامة المائية موجودة في الفيديو، فقط تجاهل إشعار الاشتراك اللي يطلع لك عند حفظ وتصدير الفيديو. طبعا السعر معقول جدا لبرنامج تمنتج عليه أعمالك وفيديوهاتك وباللغة العربية. شخصيا بعتمد عليه الفيديوهات الفترة الجاية بإنستغرام وتيك توك، لأنه بيخدم جدا المحتوى اللي تصوره وتمنتجه بالجوال. التطبيق طبعا متوفر للجميع على أندرويد والآي او اس، وتقدر تلاقي رابط التطبيق بوصف هذا الفيديو، ولو بحثت عنه بمتجر التطبيقات فالوصول له ما في أسهل منه. صباح الخير. اليوم بكتب في الصباح وبالورقة والقلم. يمكن أقرب شيء اللي بكتبه وعود تقريبا، فخليني أعد نفسي اليوم بأنه أكون بآخر مراحل الروقان. أحاول أحافظ على مزاجي معظم اليوم. تتوقع تضبط؟ أي حتى أنا. فكرة العلاج بالكتابة
بدأت من تجربة لعالم النفس جيمس بيكر عام 1986 على مجموعة من طلابه، وتتلخص هذه التجربة بأنه طلب منهم يكتبوا كل يوم لمدة ربع ساعة يناقشوا أنفسهم عن المراحل الصعبة اللي مرت في حياتهم. النتيجة أنه بعد 6 شهور من التجربة لاحظ العالم تغير واضح في شخصياتهم وصحتهم النفسية والجسدية، ومنها ابتكر طريقة جديدة للعلاج النفسي وهي العلاج بالكتابة. استأذنك الآن على الدوام. يا مرحبا، تم. أقدر أقول إنه صارت عندي عدسة مكبرة، أبغى أحاول ألقط يعني صراحة الأشياء الجيدة والأشياء الخايسة في اليوم يعني، لكن أحاول أطالع في يومي، يا إنه أركز وأنا قاعد أعيش الأحداث عشان ألاقي شيء أكتبه، أو إنه بعد ما أخلص خلاص أبدأ أحاول أتذكر وأنا قاعد أكتب إيش اللي صار معي في يومي. كلها تعطي نفس النتيجة، إنه قاعد أعيش اليوم، قاعد أحاول أجمع أحداث وذكريات أكثر حتى تنكتب. والله فكرة مو بطالة صراحة. تذكرت حاجة قبل لا أقفل الكاميرا، اليوم بإذن الله تعالى بقابل واحد من الأصدقاء اللي صار له تقريبا 1.5 2 وهو في التدوين اليومي بشكل مستمر إلى حد ما. يعني أول ما بديت أكتب كنت أقول وش بكتب؟ يعني ما جاء في بالي شيء أكتبه. ليش؟ لأن إحنا متعودين عادة إن إحنا يعني نقدر الأشياء الكبيرة، مولود جديد، بيت جديد، ترقية، الأشياء هذه الكبيرة، بس ما جاء في بالي الأشياء اللي إحنا نغفل عنها، واللي هي خلينا نقول حاجتين نغفل عنها. الحاجة الأولى النعم الكبيرة اللي حولنا، اللي لا تعد ولا تحصى، يعني وأن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. السمع، البصر، الأقارب، وجود الأقارب، الأصدقاء، الصحة، الأمن، أشياء كثيرة يعني لو جلست لين بكرة أعددها ما انتهت. في الجانب الثاني الأشياء اللطيفة الصغيرة الجميلة اللي تحدث كل يوم، يعني مثلا شخص أثنى عليك، شخص ساعدك، شخص قدم لك فائدة، أكلت لذيذ، يعني طعام، شراب مثلا زي هذا زي الحلو هذا. فهذه الأشياء البسيطة احنا نتجاوزها، ما نستشعرها ولا نحس بقيمتها. ففي البداية أنا كتبت بس، يعني أول يوم كتبت بس الحمد لله وطلعت قفلت تطبيق. اليوم اللي بعده لا، شوي بديت أكتب، أزود. بصراحة ما لحقت أكتب شيء اليوم، لكن لما وصلت الدوام أول 10 دقائق كتبت فيها. وهذه هي ميزة الكتابة عن طريق تطبيق، فأنت خلاص قاعد في اللابتوب اللي معاي في أي مكان أقدر أستمر على هذه العادة، لأنه العادة مثل السلاسل المرتبطة، كل ما حاولت إنه السلسلة هذه ما تنفك، كل ما هذه السلسلة كانت أقوى وأكثر مقاومة إنها تستمر معك. أنا نسيت والله أكتب قبل لا أخرج، وصلت الدوام كتبت وانتهينا. شكرا، السلسلة أهم شيء لا تنفك. اليوم 7 يوم الملخص، عشان كذا كاشخ. قبل لا أبدأ في هذه التجربة كنت أسوي الموضوع كذا بشكل غير متصل، بالجوال، باللابتوب، دفتر ثاني كمان أحيانا. ومثل هذه العادات ما يبدأ يبان أثرها إلا بعد 2 3 شهور، تقدر تقول أوه أيوة هذا الشيء تغير. مو بس إن استحضر الأشياء الجميلة، لا بديت أركز بشكل أفضل لكن هذه لسه صراحة ما بديت أتلمسها بشكل حقيقي إلا مع الوقت. حتى الآن أقدر أقول إنه أكثر شيء ناسبني إنه عن طريق اللابتوب، وفي نهاية اليوم مو في بداية اليوم، عن طريق اللابتوب، لأني تقريبا أستخدمه بشكل يومي، وكمان يوثق لي هذه التدوينات على مدار شهور وسنوات. وانت طيب إن شاء الله. هنا مثلا الزر هذا لو تضغطه، يعني الأيقونة هذه تعطيك في مثل هذا اليوم السنة الماضية وش صار لك. حلوة هذه. كتبت قرأت 40 صفحة من كتاب الشيء الوحيد، هذه مثلا من ضمن الأشياء. يعني في عدة أشياء بس هذه من ضمنها. وكالعادة الآن التحدي عندك. بوصف هذا الفيديو راح تلاقي رابط مجتمع مسافة، راح تقدر تسجل في هذا التحدي اللي غالبا راح يبدأ بعد 2 يومين تقريبا. راح تشوف الرابط متى راح يبدأ، وبشكل يومي راح تلاقي فيه إيميل يوصلك يلهمك إيش ممكن تكتب خلال اليوم.
هذا هو التحدي فقط لا أكثر. حياك الله في مجتمع مسافة. نقطة أخيرة صراحة بضيفها، إنه لو تبى تبدأ في هذه العادة حاول تربطها بشيء أوريدي أنت راح تسوي في يومك. فمثلا تقول بعد الفطور أو أول ما أجلس على السرير، فأربطها كذا بعادة أنت أصلا أوريدي بتسويها خلال يومك حتى لا تنساها، لأنها من أكثر العادات اللي ممكن فعلا إنك تنساها خلال اليوم. وهذا الشيء اللي ما كان خليني أواصل فيها الفترة الماضية. اكتب عن يومك، اكتب عن أفكارك المبعثرة، اكتب إذا كنت معصب، اكتب إذا كنت مروق، اكتب إذا كان يومك جميل، اكتب إذا كان يومك سيء، اكتب إذا كانت عندك مشاكل، اكتب إذا كان في مشروع ولا عمل متعثر معك. في كل الأحوال اكتب كل يوم، ترى الموضوع يستاهل. السلام عليكم. زبدة الكلام مهند إنه أول مرة سمعت فيها عن التدوين اليومي لما كنا نسولف عنه ذيك اليوم قبل سنتين ونص. وصراحة كان يمكن أقرب تعبير مناسب لشعوري وقتها تجاه التدوين اليومي، إنه شيء غريب. إيش اللي واحد يقعد يكتب؟ إيش عارف يعني؟ هذا هو اللي جاء في بالي. فما أدري هل لازلت مستمر عليها؟ كيف أثروا عليك حتى الآن؟ أهلا عبد الله. إيه والله لي الآن تقريبا 2.5 سنين. بديت فيها بشكل غير مخطط أصلا، ولا توقعت أني راح أكمل الفترة هذه. لكن اللي خلاني أكمل هو إن بعد ما أكتب مثلا أو أفرغ الأفكار حقي في المدونة، أحس كذا نوعا ما فيها نوع من الهدوء وبالي يصل. والشيء الثاني اللي بعدين لما أرجع بعد فترة أشوف أقارن الأفكار اللي كنت أفكر فيها مثلا والأشياء اللي أمر فيها الآن. نسيت أقول حاجة. اكتب في الصباح، اكتب في الليل، اكتب في الجوال، في اللابتوب، اكتب على دفتر، اكتب.